يا عطني صدى please عشان يصير صوتي حلو ويصير الاداء كويس. شوف التعامل الغير فني، تعامل غير فني. يا صديقي يا صديقي في نص هالسالفة ليش هالخيانة يا صديق. وقفت يا استانس على الشيلة ذي. احنا نبي الانشودة حقت ولد الهلال، نبي انشودة ولد الهلال. والله اذا انت منظم ما قدرت. لا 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 لا.